أهلا أهلا وسهلا. سلام، مساء الخير عليكم. واش راكم؟ سافا؟ راكو بخير؟ واش راكم على الصحة؟ سيما راني بديت بيك، واش راكي؟ سافا؟ باردون يونس. سافا؟ واش راكم على الصحة؟ مرحبا بكم، أهلا وسهلا. عسلامة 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 tous les Algériens et tous les Algériennes partout dans le monde، داخل الجزائر وخارج الجزائر. Donc, اليوم comme je vous ai promis, on va faire le fameux chouat. Je vais partager معكم الشوات الدلسي. هذه هي. صباح إدريسي bonjour. Nadia Ranja bonjour. Merci, bon dimanche aussi. Aziz Bouranim يسلمكم, merci. Donc, s'il vous plaît, partagez le live. مازال الحال عندنا encore 5 minutes. Partagez au maximum باش بزاف الناس يستفادوا معنا. Voilà. Voilà, هكذا تشوفوا bien. Vous allez bien voir. عسلامة نزيهة فازو، الله يسلمك. مرحبا بكم كاملين. كوكو نزيهة عسلامة، أهلا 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 وسهلا. Donc نبداو. Alors pour ceux qui m'ont dit des lunettes progressives, كانوا عندي il y a 3 ans une paire de lunettes تاع progressive تاع القرب وتاع البعد، mais ما حملتهمش 15 يوم. j'ai pas pu les supporter دوخوني et tout. donc الله غالب، je suis obligée نقعد هكذا نضارب ندير هادو باش نقرا زينة ديد الله يسلمك اختي العزيزة، مرحبا بك مرحبا بك. انا مواتي دلسية ومواتي دلس ودلس تاع قبايل. بابا كوتي كابيل ومامير الله يرحمها دلسية دو سوش. بونجور نزيهة، بونجور. سلام هنا، salam. On va découvrir ensemble cette recette. Comme je la connais pas, c'est moi qui vous remercie, madame. أهلا مرحبا، أهلا وسهلا. عايشة سكان طلع لي الميساج تاعك. سلامة اختيتي، مرحبا بك. Rebonjour. Merci beaucoup. Il faut patienter Naziha. Moi aussi je n'ai pas supporté. نوادر والله peut-être que je sais pas بالك طحت عند un opticien. ما طحتش عند un bon opticien ولا ما طحتش عند un bon ophtalmo, je ne sais pas, mais والله ما حملتهم. نسيمة أنصار أهلا يا العزيزة، واش راكي؟ سافا؟ راكو بخير؟ le gros bisou à Delal حمود et les enfants. Rania, coucou Naziha, je suis contente de vous suivre. الله يسلمك. Donc voilà, نبداو على بركة الله. Alors نزيد نقول لكم une deuxième fois s'il vous plaît, partagez au maximum, maximum de likes, comme ça il se partage le live وحدو il se partage. Voilà, donc حنايا نبداو على بركة الله. نسبقوا في لاباط نبلوها باش تريح شويه كيما لاباط تاع المسمن. فوالا كيما لاباط
تاع المسمن. انا جو في لافي مي مان بالخف. الوغ كيما على بالكم كيما تعرفوا الدلس على كل حال لي ولايه تاع بلادنا كامل عندهم تاريخ وكامل عندهم فوالا عندهم تاريخ وحضاره كبيره. كيما تعرفوا الدلس كاين واحد الجبل والله ما على بالي واسمو، داير كي نكونوا رايحين للدلس في الطريق نشوفوا جبل كبير، نشوفوا اون مونتان فريمون كبيره عندها اسم. وكاين واحد السور، هكذا داك السور هابط حتى للبحر. ايبا هذاك السور هذاك بناوه لي ترك يا 400 ans en arrière، 4 سيكل بناوه لي ترك، بناوه الاتراك كي دخلوا لبلادنا. دونك فوالا. تاني كيما باغ اكزومبل القصبه، لا كاسبه تاع دلس elle est plus ancienne que la Casbah à Alger. Voilà, elle est plus ancienne à la Casbah à Alger. Et puis, c'est les Turcs. C'est les Turcs, les بناوهم style mauresque, راكو تعرفوا الزلايج والقواس et tout ça. Donc voilà, هذه هي. Et puis, ce qui concerne حكاية الشواط نحكيها لكم rapidement. Après, je vais commencer. Donc, شواط انا هذه حكاها لي خالي حميده باسكو حكيت لا ديرنيير فوا مون اونكل ماتيرنيل سي سا سبيسياليتي بعد ماني الله يرحمها ولا عمري خالتي يما ايتو هو اللي الى بري لا ريليف. فوالا وانا ان شاء الله جو في ان شاء الله جو في ريوسير و ان شاء الله جو في بروند لا ريليف. هذه هي. دونك شواط حكايته كم على بالكم انا سي جيم نحب نعرف سي كوا لو بلا وشنو هي حكايته. كوكو جيهان، راهي بنتو راهي معانا، جيهان سكان اهلا وسهلا مرحبا بك. غو بونجور خالي حميده ومعاك جيهان. دونك فوالا شواط حكايته باردون كيما قلت لكم انا نحب نحكي لي بلا سادير علاش اسمو الشواط وقتاش بداو الناس يديروه كيما لي بلا تورك. جي لابيتود دو فو راكونتي الاسم هذا كيفاش جا وعلاه وكيفاه ووقتاش اكسيتيرا اكسيتيرا. نحكي لكم رابيدمون على الشواط. بكري كانوا دي شون لي شون تاع البطاطا، وكي كانوا ينحيو البطاطا كانوا ينحيو الكبيره ويخليو هذيك تشكيكون هذيك الصغيره هذيك يخليوها ما ينحيوهاش، ينحوا الكبيره البطاطا الكبيره باش يبيعوها اكسيتيرا. الوغ نسا دلسيات تاع زمان كانوا يبعثوا ولادهم يقولوا لهم روحوا لي شون لقطوا لنا هذيك البطاطا الصغيره. دونك كانوا يجيبوا لهم الله يبارك محسوب يجيبوا لهم البطاطا اللي يديروها بيوري ياكلوها، اللي يديروها شلاضه تاع بطاطا يديروها. الوغ كل واحد كانوا ينوعوا بالبطاطا. ومن بعد الحراير النساء تاع زمان شوفوا كيفاش جاتهم هاد الفكره، هاد ليدي دو كوكو فيفي دلسيه عسلامه اهلا وسهلا. دونك شوفوا كيفاش جاتهم الحكايه ليدي دو فير اون بات تاع مسمن ويطيبوا لا بيوري، يطيبوا البطاطا سوا يفوروها سوا يطيبوها بقشورها ويدخلوا البطاطا يدخلوها في لاباط وتتنعجن اي سي با ايفيدون تلصقوا كامل مي لو ريزولتا ايت اكسيلون. فوالا هذه هي حكايه الشواط. دونك فوالا واش نسحقوا في الشواط؟ نسحقوا لا سمول فين. هنا راهي عندي ابوبري مانيش وازنه مي ابوبري 250 غرام ولا ميم با بيتيتر 220 230 غرام لا سمول فين باردون تاع العجين. فوالا اللي شريتها البارح هذه هي. دونك عندنا لا سمول فين. نسحقوا تاني البطاطا انايا طيبتها في لاكوكوت، تحبوا تفوروها سي بوسيبل، تحبوا طيبوها بقشورها تاني سي بوسيبل، المهم ما ترفدناش الماء ما نحطوهاش طيب وهي مقشره. فوالا الوغ انا طيبت انفيرون واحد 6 حبيبات بطاطا هايليك طيبتها بالملح
ومن بعد دقتها صامته شويه، زدت لها شويه ملح. كم على بالكم هاد لو بلا هذا ولا هاد لو ديسير سي ان ديسير لازم يجينا شويه فيه الملح، سينو يجينا صامت باسكو يا الشربات يا لو سيرو. دونك جي écrasé لا بوم دو تير، هايليك جي écrasé لا بوم دو تير ولا جوزوها في لا مولينات. انا جلي écrasé بهذا، جلي écrasé بهذا فوالا هكداك سخونه، هكداك سخونه لازم اون ليكراس تري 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 بيان. اي بي نحطوها دو كوتي تجينا ماشي صامته وماشي مالحه. ونسحقوا الدقيق تاع العجين، نسحقوا الملح، نسحقوا شويه فرينه اي ان بو دو سمول ماشي تاع العجين، شويه اون بو دير لا سمول موين اللي رايحه للرقيق pour mélanger la semoule مع la farine كي نكونوا نديرو في الخبيزات تاع الشواط. دونك فوالا. اي اوسي شربات انا نبل قبل لاباط نخليها تريح ومن بعد ندير الشربات. الشربات انا نديرها ماشي كيما تاع الترك تجي خفيفه، الشربات تاع المشوط تاع الشواط باردون تاع الشواط تجي كيله بكيله. انا نديرها عقده، هي تجي عقده، اصل تاعها تجي عقده فوالا. الوغ كوم عندي انا الشربات، عندي وجده، دونك نسحقوا. انا حندير كاس تاع السكر، نتوما ديروا بلوس سي فو فولي، كاس تاع السكر وكاس تاع الماء و اون ترونش دو سيترون ولا 10 قارص باش لو سكر هذاك تاعنا كامل اللي يذوب. اي الحاجه لا بلوز امبورطونت سي بيان الزبده. الشواط ما ينداش بلا مارغارين. لو بور، لو بور البنه تاعو الزبده. الي بسم الله نبداو على بركه الله. سلام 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 سلام، على السلامة على السلامة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم كاملين معنا. فوالا. ألوغ هذا الدقيق هذا هاوليك، قولوا لي راكو تشوفوا مليح؟ نورمالمون راكو تشوفوا، نورمالمون فو فوايي بيان. ندير له قريصة تاع الملح هكذا با بوكو، ونبلو عادي، نبلو نورمال. بسم الله. نبلو حنا نعجنوه بلي بوسيه. تحبوا ديروا في البيتخا اوسي سي بوسيبل، انا البيتخا ما نحبوش بزاف دونك oui on voit bien très bien parfait. شوفوا هاد العجينه هاديه، هاد العجينه هادي كمان ولا غير يجينا بيان باسكو نزكيوه بالبطاطا. وتاني حاجه تاني امبورطونت لازم يطيب مليح، اسمه شواط دونك لازم يطيب او بوا وين هذيك البطاطا هذيك يجينا فريمون محمر تري تري بيان. ميم هكذا دي تاش نوار سي بون سي بون. سيسيما اهلا عسلامه. الوغ فوالا انا حنا لا فامي سوكان ما فامي ماتيرنيل دايوغ مون اريير غران بير الله يرحمه، اريير غران بير كان عنده حمام في الدلس. كانوا يعيطوا له جو بونس لي تورك يعيطوا له عاونيني جيهان سخان وي نورمالمون سي سا. دونك فوالا. و سي دي ديسوندون تورك كوم بليزيور فامي الجيريان. شوفوا راني طميت لاباط، شوفوا كيش راهي يابسه. شوفوا بور سو للناس اللي ما يعرفوش المسمن، اللي ما يعرفوش يديروا مسمن، نورمالمون الناس الكل يعرفوا يديروا المسمن. فوالا راهي يابسه، نخليها تريح انا شويه داكوغ، خليها تريح هذاك الدقيق هذاك يشرب الماء. اي ابخي نجوزو الشربات نحطوها طيب ونبداو نعجنو. شللي يداتي. انا كيما قلت لكم مانيش راح ندير بزاف. هاولي كاس تاع السكر
باسكو عندي الشربات. فوالا وكاس ما سا سوفي لارجمون باسكو عندي شوفوا راهي عندي الشربات. فوايي شوفوا الزبده كيش راهي معمره بالزبده. دونك ما نديرش بزاف. فوالا درت لها عصره تاع القارص نحطوها فوق النار طيب ابتي فو. من بعد نزيدو لها شويه باش تعقد. نزيدو لها النار باش تعقد. دونك فوالا فوالا جيهان s'il te plaît. Alors Jihan c'est une cousine bint khali. Elle est adorable comme toutes les cousines الله maternelle et paternelle اللي راهم معانا واللي ما راهمش معانا نحييهم كاملين. Elle est juste adorable. Alors Jihan par contre كي جات للترك elle est venue يسقسيوها كامل ولا تركيه وعلاه باسكو سي سكان alors que هنا في الترك كاين بزاف لي فامي شكرا فوالا. دونك سخان كاين يعني فوايي دونك سي او فيت سي سكان فوالا. وثاني واسمها جيهان عيطوا لها جيهان ولا جيهان alors que جيهان سي typiquement turc. C'est typiquement turc, c'est un nom masculin. Voilà, c'est un prénom pardon masculin. هنا في les hommes تاع التراك يسموهم بزاف اللي اسمهم جيهان. Voilà. Donc جبتها باش نقول لك يا جيهان دي فوا ما نشوفش لي كيسيون تاع الناس ولازم نواجبهم درك في لو لايف. Donc quand tu vois des questions s'il te plaît tu réponds على الشواط. سلام فاتي تفاحة. شحال شباب هاد الاسم. سلام نزيهة عليكم السلام. حورية كوكو اهلا وسهلا. دونك فوالا انا نجيبكم لهنا باش نعجن باسكو لا طابل هذه بدات نجيبكم لهنا. فوالا لازم تشوفوا تري بيان. فوالا امبيكابل. قولوا لي سافا سي اكليري راكو تشوفوا بالطبع يا اخي. تري بيان جيهان ميرسي. نجيبوا هذه لهنا. Voilà, comme ça je pourrais voir. هذه نورمالمون نخليوها تريح مي كوم حنا ما عندناش بزاف الوقت نبداو نعجنوا فيها داكوغ باش اللايف ما يجيش بزاف طويل. شوفوا الوغ يعني pour tous mes respects d'accord tous mes respects نحكي حنديرو on va faire ensemble le vrai chouat تاع الدلس الشواط الحقيقي. دوكا ابري سي دي غو كل واحد كيفاش يحب يديرو كيما لي بلاتور. انا نعطيكم لا باز لوريجينال كيفاش يجي وانتوما ديروا له واش تحبوا. هو الاصل تاعو يجي هكذا والبطاطا هكذا نوتر غير بشويه ملح ونعجنوها مع لاباط اكسيتيرا اكسيتيرا. والشربات ديالو باسكو انا شفت ناس كاين يديروا القرفه كاين يديروا لها المزهر كاين كل واحد واش يحب يدير. تجي هكذا الاساس تاعها سي لو بور سي الزبده فوالا. دونك با دو لوفور. سميره العزيزه ايواز على السلامه اهلا وسهلا مرحبا بك مرحبا بك. دونك الاصل تاعو سي كوم سا الشربات تجي عاقده ولا لا قرفه لا مزهر لا خميره
لا حتى حاجه. يعني راني نقول افيك تو مي ريسبي، اللي يحب الناس اللي يحبوا يديروا الخميره يبقى يديروا الخميره. لا غوسيت الحقانيه هذه هي. vous êtes d'accord avec moi دلالسه؟ يا اخي عندي الحق نورمالمون. فوالا هذا السكر راهو داب، نقويو شويه النار. الي بسم الله نعجنوه بليبوسيه، نديرلو شويه ما باش نقدر نعجنو باسكو بزاف يابس. شحال واعر كي تكون عندنا اون بوتيت بات العجين. كوكو تاتا سافا، ياسمين اميره سافا الحمد لله سافا. وانتوما تبعوا لي زيتاب سيل فو بلي باسكو والله العظيم على بالي بلي اللي ما يعرفوش يديروا. الوغ انا نهار جا خالي حميد الله يذكره بالخير، ربي يخلي له صحته وربي يطول له عمره. الوغ هذا خالي واش نقول لكم الله يبارك عليه ربي باقي يستر. يدو عسل، هذيك العجوزه اللي دا الزمان فيها ورد. هادوك الطياب تاعو والماكله كيش تجي متجمره وكيش تجي فريمون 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 الحناين ديالو الخفاف تو لي غاتو اورينتو، يعني ما شاء الله عليه. اي با يلي فونو قبل ما نجي لهنا للطوق جا لداري، جا دارنا جاو خاوتي جو بونس من فرنسا ولا واحد فيهم ولا جو سي با، جا دارنا الشواط. انا سيتي لا بروميير فوا لي كليتو اي جي تروفي كو سيتي بيزار، العجينه والبطاطا والشربات سي كوا سا شغل. شتو الكنافه تاع الترك، كنافه. انا لا بروميير فوا نهار سمعت قلت بو القطايف بالفورماج والشربات مي سي كوا سي ديلير. مي ابري كي دقتها سي تري تري بون. دونك الانسان يفو دابور غوتي بور جوجي. وداك النهار ما نخبيش عليكم علاش قلت لكم لا ديرنيير فوا جون رافول با. ما على بالي لا كنت مريضه ولا ما كنتش ولا كنت ما نستبنش ولا جو سي با. شوفوا راني صدرت شويه ما فوالا. مانيش عارفه واش صرا لي، ما جي با ترو ايمي. هما شحال بنين ودرتو مع خالي هو يدير، وبعد انا نحيت عليه العجين، عجنت له لاباط اي تو سا باسكو مسكين باش ما يعياش، دونك عاونتو وطيبتو معاه اي تو سا. جي با ترو ايمي بون، قلت نورمال مي من بعد فينالمون سي كالكو شوز. والله سي تري بون، والله العظيم غير سي تري بون. استغفر الله. Salut étoile blanche, c'est ça? Étoile brillante. واضرة غالب. جيهان بابا، جيهان سكان واش قالت لي؟ على سعدي لا نقدر نقرا هكذا. جو با. Papa te dit merci, il te dit, il allait. Attendez. جيهان وين راحتي؟ En train de préparer un dessert typiquement délice. Ah ben il est parti le message. Il est parti le message. هنا يلحقوا اون روتار بالك تو كي يلحق. نو معليش نعاود نقرا سي با دورجونس. Alors ce qui concerne حنيونات نقول لكم حاجه نحل الطاقه في الشوق.
كوزينه من قبل كان البرد يفوزي تري فخوا لا فوالا. شوفوا نعجنو حتى وين يولي يدير لنا في هذوك لي بول، يولي يدير لنا في هذوك النبابل هذوك سي بون. الوغ الماء نشمخ يدي برك. لا بات il faut pas تجينا جاريه. Elle t'a dit il a les mains de Atiqa, Allah yarhamha. Eh, oui, oui, oui. Alors Khali, il a dit que j'ai les mains de Atiqa, ma mère. Rabbi yarhamha wa yassa alayha. Et puis il faut aimer. Il faut aimer. كذب عليك كي نحبوا الحاجة on l'a réussi. بربي يعني بربي العزيز on l'a réussi. أنا بدا يترتق. آمين آمين الله يرحمها ويرحم كامل المؤمنين إن شاء الله. Alors les filles, plus de likes, plus de j'aime, plus de cœur s'il vous plaît, comme ça le live il se partage. انا j'aurais pu نعجن من قبل ونوجد لكم لاباط مي نو شوا سي ديليكا لازم تشوفوا كامل لي زيتاب. Et ce qui concerne الحناين je compte les faire inchallah après demain إلا كتب ربي باسكو غدوه عندي الفلفل الاحمر ندير العوله ايتو زيد نطيب ديك التكتوكه ولا سالاد. الوغ كاين الحناين كاين 3 روسيت داكوغ. راني درت الشواط تاع خالي حميد وعطاني لا روسيت تاع الحناين ديالو. جو في لي فير اي سي لا فري روسيت، سي لا فري روسيت باسكو قال لي خليهم bon enfin c'est la vraie recette. Il y a plusieurs recettes sûrement hein. Je dis pas que la nôtre c'est waouh لا لا. allez ديريهم la veille pour le lendemain خليهم يريحوا au moins 10 سوايع. دونك انا قلت ندير اون بات ونحل نزيد نبل قدامكم. et merci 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 pour les cœurs. ونزيد ندير تاني دونك جو ندير الحناين تاع خالي حميد وندير اوسي الحناين تاع تاتا صالحه الله يذكرها بالخير. لا كوزين مرت خالي الكبير، لا كوزين ا ما مير سي اون كوزين كانوا كوم دي سور هي وتاتا باهيه الله يذكرهم بالخير. دونك اوسي الحناين تاعها تاني نديرهم سي اون اوتر روسيت. دونك نتوما سا فا فو بيرميتر تعرفوا 2 3 روسيت دو الحناين با لي بريوش. حناين لي يجو تقال وبنان. راكم تشوفوا كيفاش راهي تترتق. فوالا يا عمري الله يبارك ما شاء الله. خلاص ما نزيدش الماء نشرب له هذا الماء هذا اي سي بون. الشربات راهي تعقد نزيدو نخلوها تعقد.
ايه قلت لكم 3 روسيت، دونك ندير لا روسيت تاع نكمل لكم على طاطا صالحه. شوفوا تشوفوا كيش راهو ينبل. سي بور سا قلت لكم الشوباط سي العجين اوسي سي امبورطون، لا لوفور لا زوج. تاني الحناين تاعها لا اله الا محمد رسول الله، ربي يخلي لها صحتها وربي يطول عمرها. سي اون فام كو جيم بوكو. دونك فوالا جو في فير اوسي الحناين تاعها اي اوسي اون اوتر روسيت اللي يديروا لهم، ندير الحناين في وسطهم الزبيب. و اون اوتر روسيت اون تروازيام روسيت تاع العقده ان شاء الله. الله يقدرنا. غوسكازي اهلا وسهلا. إسا ولا إسراء بونجور. شوفوا كيش راهم يترتقوا، كيش لاباط راهي تترتق تري بيان. مي تاع المسمن تجي جاريه عليها بيان سور، تجي جاريه ومن بعد نحلوها بالزيت ايتو نخلوها تريح. سا سي مي جو بونس كو راهي مازالها يابسه، نزيد لها شويه. سي سا خالي حميد، راني مليحه نكمل كيما راني. شوفوا كيش راهي تترتق. الله الله ما شاء الله. والله ما فهمت، قالت لي وحده ما جو في جو سي با كوا والزبيب اوسي. باقيلا نزيد له شويه ما مازالو يابس. سي بون. خلاص فوالا نرمي الماء باش منزيدش. الو ترميني دوك نجريه غير بالبطاطا كي نشرب له هذا الماء. Bien sûr, il faut choisir la bonne semoule. كاين في بلادنا، كاين بارتو غير في الترك. هاجي سكان اهلا. انا واش قالتني؟ لا لا على تعصيبه. وي تعصيبه، هذه تعصيبه ترك اي الجيرواز ولا الجيريان. فوالا شوفوا كيش راهو يترتق. الله الله شوفوا كتشوفوا النبابل. سي بون ما جو راجوت با. الوغ بور لا دوز تاع كيفاش تعرفوا الشوباط تسمى لا دوز تاعو، راكم تشوفوا هاد لابول اللي راهي عندي تاع لاباط. داكوغ هاد لاباط هادي. الوغ اون بول هكذا تاع لاباط. شوفوا كيش راهي تلصق، لازم تعرفوا لا تيكستور تاعها، ماشي يابسه بزاف وماشي طريه بزاف باش نبداو نديرو في البطاطا. الوغ اون بول هكذا دو بات، دو بول دو بوم دو تير. داكوغ دو بول دو بوم دو تير. لا غنستعرف بروحي عيني هي ميزاني تري بيان. جاوني دو بول. شوفوا اون بول دو بوم دو تير نحطها هنا.
الشربات عقدت. بون من بعد نوريها لكم. الشربات عقدت. شوفوا تعرفوا نتوما كي تشوفوها عاقده تعقد، طفوا الفرن وديروا لها الزبده. داكوغ. فوالا نطفي الفرن. بسم الله. نبدا ندخل في البطاطا بالعقل بشويه. راكو تشوفوا فوايي بيان. قولوا لي راكو تشوفوا مليح. وشنو لازملو لا باسيونس يا ناس باسكو يولي يلصق. واش نقول لكم معليش. راكو تشوفوا كيش راني ندخل في البطاطا. هذه قشره صغيره تاع البطاطا. فوالا شوفوا راني نعجن فيه، راني ندير في البطاطا هو راه يدير لي في النبابل. عايشه سكر تري بيان. فوالا شوفوا كي جاو تشاك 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 تشاك. راهو يدردق. الله الله. مونطرينو لا بات. حبيبه راني وليت لكم لا بات قبل ما ندير لها البطاطا. هايليك شوفوا انا راني ندير في البطاطا وهي راهي تكبر، راهي يتضاعف الحجم تاعها، ستادير الدوبل دو فوليوم. داكوغ. وراهي تلصق وراهي دير لي في البابل. فوالا ها فوالا. alors la première boule راني دخلتها. d'accord vous êtes d'accord avec moi. vous voyez la première boule راني دخلتها ونزيدو دركا la deuxième boule. فوالا شوفوا هايديك لا دوزيام بول. شفتوا قد لاباط الاولانيه تاع العجينه. دونك اون بول دو بات ندخلوا لها دو بول دو بون دو تير. فوالا هذه زياده ما نقدرش نكملها. اون ريسبكت لا ميزور. نزيد ثاني لا ميم اوبيراسيون بشويه، ما ندخلوهاش كامله على ضربه، بشويه ندخل البطاطا ونعجن. Wallah, c'est très très bon. Ben là, vous allez trouver, c'est drôle comme dessert, mais ça n'a rien à voir مع البغرير. البغرير عنده لو شارم تاعو، وهذا واش نقول لكم. فوالا جيها وين راكي؟ خلي حميد راه يشوف فيا. صافا راني مليحه. قولي الو خلي حميد. صافا تلميذه مجتهده. شوفوا كيش يولي يلصق. ونكملوا هذيك البطاطا. دونك لا mesure c'est la mesure, la dose c'est la dose.
بيان سور ديروا في البيتران ديروا. انا ما نقدرش ندير في البيتران باسكو ما تقدروش تشوفوا بالطبع. هكذا سي ميو، هكذا تشوفوا تري بيان لي زيتاب تاع الشواط كامل. شوفوا لا تيكستور تاعو كيش يجي، شوفوا كيش راهو يتلاصق. كنت شوفوا شفتوه. فوالا هو يلصق وحنا نعجنو، سي بون. خلاص ندخلو البطاطا برك. لا بات كانت معجونه تري بيان. فوالا شوفوا نجيب لكم شويه برك باش تشوفوا باش ما طيحليش. شوفوا لا بات الي تري كولونت وهو قد ما يجي يلصق قد ما يجي خفيف ويجي اكسترا. ما جو في رانسي مي مان باش نجيب فاش نحطو. يا سلام على الشواط. يلا اللي كانوا يخافوا الشواط واللي كانوا ما يديروهش يبداو يديروه. نوضو ديروه. il est très facile et très bon. alors نردو هنا، نردو وين بليت. بسم الله. فوالا ونحطوه يريح انتي مومون لو طون اللي نوجدو روحنا حنا ونبداو نطيبو. اي سي تو، سي تري سامبل. راني ماجيه جو نيتوا برك هاد البلان طرافاي. واش راكي توجدي؟ راني ندير يا مدام في الشواط الدلسي. فوالا انا كملنا لاباط ودخلنا له البطاطا لداخل. اي فوالا دركا ce qu'on va faire. Qu'est-ce qu'on va faire? allez تبركم شويه لهنا. فوالا الوغ هايديك انا درت ان تو بتي بو، درت كاس ما وكاس سكر. شوفوا كيش راهي عاقده. جو سي با وين راهي تبان لكم. شوفوا كيش راهي عاقده الشربات. انا ندير لها شربات اللي كانت عندي من قبل. نقول لكم حاجه باش الزبده كامل تذوب. جو في لا ريشوفي تو بتي بو او ميكرووند باش الزبده كامل تحبط. ونزيد لها طريف زبده. ما نديرلهاش بزاف باسكو فيها هايديك مغرفه تاع العشاء معمره باسكو الشربات. ولا نزيد نقص. فوالا اون كويير ا سوب. اون كويير ا سوب باسكو الشربات الاخرى راهي معمره زبده. فوالا اي بون ما سخيت ما والو. فوالا oui je confirme c'est très bon. Voilà c'est très bon. oui c'est très bon. Comme vous le savez que c'est vrai que c'est des goûts mais après je partage معاكم غير الحاجه البنينه ça soit تاع بلادنا. خليه هنا. شوفوا انا جو فو كاش با انا ولا غير طيبته هنا في ندير لكم لي دو ميثود اون كاو يلصق لكم وما قدرتوش ترفدوه اي تو سا ديجا
ديجا نطيبوا منها باش تشوفوا مليح ولا لا لا. ايه نطيبوا منها خير. Comme ça vous allez bien voir. تقدروا ديروه في papier cuisson. D'accord? Je vais vous montrer le ثاني pour les débutantes. زعما شغل انا بروفيسيونيل زعما. pour les débutantes هي في الحقيقة يجي يطيب في الطاوة ولا في الطاجين. يجي اكسترا مي الله غالب. بون نديرو هذه في النص، نديرو هاد فوالا بوبري كوم سا. très bien. Ça serait bien لو كان نزيدو نقصوا لها شويه برك. صح على بالكم كاينه حاجه اللي ما سقسيتش عليها خالي جيهان. كواكو لا ديرنيير فوا كي درتو ما خليتوش يريح هكذا. كي دخلت له البطاطايت نزيد نخليه يريح شويه ولا نبدا نطيب. خالي ولا لي بروفيسيونيل دلالسه اللي راهم معانا. هيا عطوني رايكم. فوالا الوغ هذا نخليه peut-être que j'aurai besoin. شي مليح التبديل. هادو اون لي ميسي المقص ما نسحقوش. الشربات ديالنا هايليك شوفوا فوالا. attendez. Je vais bien vous montrer. شوفوا ومن بعد كي نطيبوا الشواط ونحطوه في الشربات. الشربات تاعنا تزيد تختار باسكو جو في فو مونطري كيفاش نعسلوا الشواط. ça n'a rien à voir مع البغرير. absolument rien à voir. d'accord mais بصح non pas forcément. tu peux commencer oui يعني محسوب حبيت نسقسي باش الدلسيات ما ينوضوش ليا يقولوا لي لا لازم يفالي تخليه يريح نزيهه واش بك. donc j'ai préféré demander quoique la dernière fois ما خليتوش يريح. mais بصح si vous permettez par contre وإلا حبيتوا وإلا تسمحوا لي نزيهه راسها يوجعها لو كان ما تشربش العتاي. donc du coup je vais préparer mon thé très rapidement. d'accord je vais préparer mon thé rapidement et on va comment نخليوه يريح لو تي ونبداو نطيبو في الشواط. فوالا بسم الله. فوالا بو عليا ما حطيتش الماء يغلي نحطو الماء يغلي. et je prépare aussi je vais préparer aussi un peu de farine et un peu de semoule. شويه فرينه وشويه دقيق pour باش نحلو الشواط ديالنا. فوالا ندير un peu de farine. نزيدو شويه. انا بيان سور كي العاده والعوايد انا مانيش راح نطيب بليزيور. نطيب حبيبات et après بسم الله
نطيب حبيبات ونكمل الاخر من بعد. Quand je termine le live, je terminerai chouat. Voilà, voilà. نقراو شويه لي ميساج. لا طيبيه قباله بلا ما يريح. تري بيان زورا اكرم. والله غير ما خليته يريح انا لا ديرنيير فوا، بصح حبيت نسقسيكم. بوتيتر كو كواكو كي درتو لا ديرنيير فوا والله غتجي شهي، ما نخبيش عليكم. جو فو كاش با. الوغ شفتوا اللي كانوا معايا الصباح اون فوازين. فوالا راني خلطت الفارينه مع الدقيق. اون فوازين انو هنا في الباتيمون تزوجت. تزوجت. سيتي مانيفيك زرناجيه اي تو سا اي تو. اي بون سي بو سي بيان. ربي يزين يسعدها ان شاء الله. اون ايتي انفيتي عرضونا يا اون سيمين داوها لازمير. سي تري تري لوان بيان سور. العروس والعروسه وبالك عليهم راحوا بارافيون. اي بي فوالا. اي سي جوست مانيفيك. العراس تاعهم عنده لو شارم، عنده ان شارم كيما قلت لكم. سا ديبون دي ريجيون. Alors demain inchallah je vais faire فول بدنجال. سي فو الا حبيتو سي فو فولي نديروه اون لايف. شريت البارح الفول الله وشمختو ونقيتو، حيت له هاد بون ابري 99% يعرفوا هاد لو بلا طوماطيش البواطا درسا. فوالا j'ai hâte de le faire inchallah demain وإلا كتب ربي. on va faire le فول بالدجاج. après demain ça sera الحناين. allez شعلوا النار نبداو نطيبو. انا بالعربيه ما حبيتش نمس لا بات باسكو تولي تلصق، لازم حتى ندير الماء في لاتيير نحطها. اي جو في كومونسي ا فير شوات. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. فاروق عليكم السلام. كنزو ماز عسلامة أهلا وسهلا. alors كنزو ماز c'est la belle sœur de خالي حامد. c'est خت جميلة سكان. جميلة مرت خالي حامد الله يذكرها بالخير. فوالا حطوا الماء تسخن. الشواط ما يطيبش افو دو بيان سور، وما يطيبش طبيخه مع الفول. وي on n'a pas besoin de rôti. واش يطيبوا الاتراك في عراسهم؟ يطيبوا البرغل، يطيبوا الروز. ils ont pas un truc spécial. يديروا الكباب المشاوي تاعهم اي تو سا. يطيبوا اون حلواس هذاك يديروها في الفرح وفي القراح. الحلوه هذيك اللي درتها لكم حلوه المغرفه. ويديروا تاني إرميك تاتلس لو غاتو ا باز دو سيمول هادو ولا تايو rien d'extra. Après, ça dépend des régions. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة. moi j'ai goûté tous les kebabs. C'est juste un conseil pour vous. En Turquie, j'ai goûté tous les kebabs. كامل les régions دقتهم. ما نخبيش عليكم. Mais le meilleur kebab اللي في حياتي ما كليتو هذاك اللحم كيفاش يديروه امبرسيونون. كيفاش راني درت اون فوا لايف لي بروشيت يدخلوا هكذايا ويدير هكذا الموز تك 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 يدخل هكذا في هذاك اللحم في هذاك لو روتي. يدخل لو تروك لا لي بروشيت تاع الحديد ويقطع بالموز. الوغ يدوب في الفم. واحد البنه واش نقول لكم. الوغ سي Erzurum kebab.
Vous pouvez taper sur internet Erzurum kebab, c'est le meilleur kebab de tous les temps. جا خويا عندي وديتو لتما il a rien compris. والله c'est vraiment excellent. Erzurum c'est la wilaya تاع mon mari. انا راجلي زاد تما في Erzurum à l'âge de 7 ans جا لأنقرة. Erzurum la wilaya le pays natal تاعو وين زاد ماليه وين زادو. Voilà. Donc mais كاين vous n'êtes pas obligé d'y aller à Erzurum pour manger le kebab. Même à Istanbul, Ankara, Izmir, Antalya et tout ça, il y a les restaurants. Erzurum kebab. Voilà. جايه هاد المنطقه هذه الولايه هذه جايه في frontière مع الروس. Frontière مع الروس. Il fait très très froid et c'est très très beau. Inch'Allah, je partirai, Inch'Allah, وندير لكم des live من التم. Alors, بسم الله. نديرو يدينا هكذا زعما. هادي نحيها باسكو خيقتني. يب. Alors, نديرو هكذا زعما يدينا في لافارين باش ما يلصقش. ونديرو ولا ما نديروش يلصق. شوفوا لا بول، نتوما ça dépend الطاجين تاعكم، ça dépend المقله ديالكم، ça dépend. بسم الله. انا ندير ابوبري هكذا. شوفوا كيش راه يتلصق. شوفوا هاد الشوباط هذا ورم. علاش قلت لكم لازم له لا باسيونس. بسم الله. نزيد شويه برك. شوفوا je suis pas professionnelle hein. Alors شوفوا هو قد ما يجي رقيق قد ما يجي اكسترا ماشي بعدا تري فان مي رقيق. ومن بعد ندير لكم هادو ما قلنا سي بور لي ديبوتانت زعما في حالتي. ومن بعد ندير لكم وحده بروفيسيونيل كيما العجايز كيما اللي يرفدوهم العجايز. ونوري لكم بيان سور لا ديمونسيون قبل ما نطيبو. شوفوا راكو تشوفوا كيش يجي المقله راهي سخونه. الله بسم الله. داكوغ ندور لكم بوه عليا باش تشوفوا. فوالا نجيب تبسي فاش نحي. فوالا هذا كبير بزاف. هاوديه راكم تشوفوا كيش راه يتنبل. فوايي طوندي نحي لي ميساج باش نشوف الا راكم تشوفوا تري بيان. نورمالمون راكم تشوفوا هاد الكبير ما ديرونج. فوالا شوفوا كيش راه يتنبل مازال. Alors pour le réaliser pour moi من المستحيل. وعلاش ولا سي با مستحيل با دو تو. il faut pas se décourager. حتى واحد ما زاد معلم. انا والله العظيم درتو وحدي سون كاميرا بلا ما ماشي زعما هكذا ندير فيه وخالي يوري لي ولا با دو تو. قال لي كيفاش وعطاني كامل لي زيتاب في التليفون ودرتو وجاني اكسترا.
Il n'y a pas de raison. Il n'y a pas de raison, il dit comme extra. Et ça sent, hein, ريحة البطاطا وريحة surtout كي نقلبوا على وجهو. واقيلا نديرو منا باش تشوفوا بالطبع. لا باش تشوفوا encore très bien. انا جابي ربي راهو بعيد عليكم. صافا vous voyez bien ولا جو ديبلاس لا بوال؟ نديبلاسي المقله ولا راكو تشوفوا مليح؟ قيلا هادي راهي تجيني فوالا. صافا راكو تشوفوا نورمالمون. Merci Jihan. Merci ma chérie. مازال. دونك هاد لاستوس هادي تاع بابي كويسون والله العظيم غير elle est très bien. Elle est extra. ومن بعد نزيد نقلبو سي با غراف. نطيبو بالطبع. فوالا راني وريت لكم كيفاش يديروه في البابي كويسون. شحال سا سون بون. ولا لا الله يبارك. شوفوا كيش راهو يتنفخ تقولوا فيه لا لوفور. شوفوا سي با الا راكم تشوفوا. اتاندي نقول لكم حاجه، لا لوميير راهي ناقصه. فوالا تري بيان. لا سي ميو. ها شوفوا كيش راه. وهذه جات خشينه. دوك نزيد نرققو بالطبع. دوك نديرو اونكور بلو فان. شفتوا شحال درتو رقيق؟ مي الوغ كيما نقولوا حنا كي البابيل. ودرك يزيد نفضو برك لا فارين. Alors il faut يطيب très très bien. il faut يتشوط كيما نقولوا. شوط اسمو الشوط. شوفوا كيش راهو يتنبل. او فيت ما راهوش خشينه والله ماشي خشين. سي عمل كلي كوم لو بان ليباني دار. الوغ كاين تما الله يرحمها تشمخ المقله بشويه زيت باش يجيو شباب. كاش تويلق ولا انا ما عنديش تويلق. دابا راني رايحه نشمخ المقله يجيو شباب وما يلصقش. فوالا alors Fifi, il faut un peu de courage la première fois. Mais wallah c'est rien, moi je suis pas professionnelle hein. Je suis pas professionnelle mais je l'ai réussi. يسحق برك العجين يتنعجن très bien. بعد دخلوا له البطاطا راكم شفتوا كيفاه. et c'est bon. c'est pas sorcier du tout. بون صدفتني هاد النار. لا ديرنيير فوا سيتي بلو رابيد. الوغ نديرو هنا هكذا. شوفوا فوالا تري بيان. شوفوا داك لا فابور اللي راهي طالعه.
نديرو حبه نحلوها. Merci à vous, merci beaucoup. Alors la première شغل بغريره ما تجيناش شابه بزاف. Je vais essayer de lire les messages. Masha'Allah. Merci. Oui, Samira, exactement. Alors, Aïcha Soukan, ma tante, a dit tu es capable, tu as le don de ma sœur, Allah yarhamha. C'est une fonceuse, exactement, Allah yarhamha, خرجت ma mère, oui. Et pourtant, ما تربيت معاها ما عشت معاها ما حتى حاجة. allez شوفوني الله يرحمها ويوسع عليها. شوفوني كي شح ندير لا دوزيام. هادي نحيوها صاو كحل ما عنده ما يزيد. شوفوا il faut bien mettre le plan de خاطر باسكو يلصق. راكو تشوفوا نورمالمون وي شوفوا ما نقعدوش معاها بزاف نبرسيوها باسكو تم تلصق. فوالا شوف vous voyez. allez نزيد ما نحلش وحده حنحط برك لابول باسكو الا حليتها يفوت ترفد بالخف ونحطوها طيب. شفتوه هاد العفسه هادي تاع العجايز خير سي ميو خير ما نقعدو نتفننو في هذاك لو بابي كويسون اي تو سا. الوغ هاوليك شوفوا شوفوا كيش راهو فوايي ماشي خشين. شوفوا لا ديمونسيون وشوفوا كيش راه عمل كي اللي يحب يتحل. فوايي فوالا اولا بون انا نشد الجديدات يفرغ كاس لاتاي باسكو لازمها بدا يوجعني راسي. بالك هكذا ما راهوش عاجبكم مي باسيونتي جوست شويه juste un petit moment après et vous allez voir le résultat. نحطوه في الشربات Je suis en train de lire les messages. C'est comme du pain, oui. هو قد ما يطيب قد ما يجي مليح. Comme du pain, non. Ça n'a rien à voir le goût. هو كي تاكلوه وحده صامت ما عنده حتى بنه. مي في الشربات طبع اخر. في الشربات حاجه كبيره. سي جوست ان ديليس. راهم الدلاسه على بالهم واش راني نهضر واللي كلاوه على بالهم اوسي. شوفوا كيش راه. شويه ماشي خشين. شوفوا دار لي كي اللي مبابل.
super léger. الله يبارك ولا غير الله يبارك. اتاندي بالك هكذا ما راكوش تشوفوا. شوفوا كيش تنبل هنا. شوفوا فوايي شوفوا كيش تنبل. شوفوا هنا شوفوا حب كي اللي يتنبل مي انا ما نخليهش. فوالا مي راهي واحد الريحه لا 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 شو نقول لكم. بسم الله. ولا غير تاع اليوم جاني شباب على لا ديرنيير فوا. سي نورمال سي لو ميتي كي رونتر رانا نتعلمو. لا ديرنيير فوا ما تنبليش بعدا قد هكذا. شوفوا نبابل. شوفوا الله يبارك. شوفوا صلاة على النبي. شفتوه. شوفوا كيش راهو يتنبل باسكو معجون تري بيان. الي نردو لي ميساج. يا الحبيبه سي تري شو. فوالا دقيقه تبرد شويه برك ونوريها لكم. نزيدو نحلو حبيبه. راكو تشوفوني ما راكوش تشوفوا. فوالا يعني شوفوا شحال راني نحل فيها دقيقه. مي الوغ elle est fine, elle est vraiment fine. فوالا شوفوا كيش رقيقه. فوالا شوفوا شحال رقيقه. elle est fine, elle est vraiment fine, très l'épaisseur elle est très fine. نزيدو encore حبيبه et c'est bon. ولي بول ما نقدرش نقول لكم شحال. شوفوا شحال يلصق غراف يلصق. سا ديبون المقله ديالكم ولا الطاوه ولا الطاجين ولا. شوفوا كيش يجي. vous voyez. وشوفوا شحال راهو رقيق. شوفوا يا ناس واش نقول لكم. يا يعطيهم الصحه جدودنا خلاو لنا فريمون دي بلا دي سير. الله يبارك والله غير الله يبارك. الله يبارك الله يبارك. سي اكسترا سي جوست مانيفيك. الله يسلمكم. ميرسي بوكو. alors oui bien sûr après c'est des goûts hein. واني قلت لكم انسان on peut pas juger. انا جي جوجي با مال دو بلا ترك ما عندهم حتى علاقه مع الدنيا والله العظيم. des gâteaux des mais après quand j'ai goûté c'est quelque chose d'extraordinaire. الانسان jamais il juge ديك الحاجه ويقول non ça doit pas être bon. non صح c'est des goûts mais après il faut goûter. والماكله تاع دلالسه وطياب دلالسه لا اله الا محمد رسول الله
c'est très bon. يعني chaque région, les gens de l'Est تاني عندهم des plats extra, des desserts magnifiques. Les gens de l'Ouest aussi, ناس الصحراء. chaque ولاية عندها التقاليد تاعها العجيبة والتقاليد عندهم يا حبيبة، عندهم دي بلا، عندنا دي بلا الله يبارك. فوالا هاوليك الشواط، شوفوا كي شرح، فوايي هذا هو الشواط، هكذا لازم يتشوط، هكذا لازم يكحل. انا نزيد هاد الحبيبه معاكم ونقطعو ونحطو في اي فوز الي فوار لا سويت باذن الله. شوفوا كيش راه يتنبل. شوفوا كيش راه يتنبل. الله الله. فوالا زينة ديد ازول عسلامة. لويل دوليف حنا نديروه بالزبدة الاخت الكريمة، حنا نديروه افيك دو بور. ابخي كل واحد كيفاه، اللي يحب يديروا لويل دوليف يديروا لويل دوليف. يعني دلالسة يديروه بالزبدة. نزيدو هاد الحبيبه انصامبل اي سي بون. علاش الا درت لنا هاد لي طاش هادو مانوار سي اكسترا. الشواط اصلا ما لازمش يتنحى ابيض، لازم يتنحى كحل خاسك. فوالا avec de l'huile d'olive. Oui bien sûr. C'est des goûts، كل واحد باش يحبو، كل واحد باش يحب يديرو. الوغ شفتو شحال رقيق، شفتو كيش حليتو او بوا وين تقطع هنايا وهنا. فوايي شوفوا شحال رقيق، وراكو شفتو ما فيه لا خميره لا والو. الي هادو من بعد نكملوهم. فوالا طيب لنا هاد الحبيبه هادي والسلام عليكم. انا نحط الشربات لو سيرو، نحط الشربات تسخن. ونوري لكم لا فاصون كيفاش يتقطع. وكيفاش يتسقى، سي با كوم البغرير. فوالا نجبدو المقص، اون غا بوزوان المقص. نحطو بسم الله
خاصو الشربات تسخن باسكو تكون سخونه، لازم تكون سخونه تري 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 بيان. وهو راه بدا يبرد. Alors, avec du beurre et du miel. Oui, si vous voulez, moi j'ai fait اخي قلت لكم انا au début انا درتو على قانيه. الاصل تاعو يطيبوا له شربات ثقيله، شربات عاقده، ويديروا لها دو بور، ومن بعد تحبوا نتوما ديروا دو ميل اي دو بور سا مارش، ديروا واش تحبوا. aucun problème. Moi, comme je l'ai toujours dit, moi je vous donne la base. نعطيكم la base, que ça soit ماكله تاع بلادنا ولا تاع الترك، وانتوما vous modifiez كيما تحبوا. Mais pas trop. pas trop. Voilà. يسلمكم ميرسي. لا يقول لي بصحتك لو تي. شكرا. تينا ميرسي. ميرسي حبيبه. يعطيك الصحة شاطرة. اي بو اللي كانوا يطيبوه فوق نار الحطب سي كالكو شوز هذاك. هذا كان يا حسراه يا حسراه يا حسراه. يجي اكسترا. شوفوا الشربات راهي تسخن، راهي تسخن تري بيان. الوغ سافا راكو تشوفوا تري بيان. شوفوا كيش نقطعوه. شوفوا كيش راهو الشوبات. شوفوا فوايي كيش راه تري طوندر، جا ما شاء الله هو رقيق. وشوفوا الداخل كيش راه طيب تري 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 بيان. مانيفيك مانيفيك مانيفيك. الوغ بيان سور كل واحد كيفاش يقطعو، مي جدودنا كانوا يديروه دو سيت فاسون. باش يتنفذ فاسيلمون. هذيك الشربات نخليوها تغلي ومن بعد نطفو الفرن وراهو برد. وبالكم تقولوا طايب بزاف يابس ولا. شوفوا راهو برد. شوفوا كيش راه كنت تشوفوا. ودوك تشوفوا لو ريزولتا فينال. هذه جات واش نقول لكم مشوطه كيما يحب الخاطر. اكسترا. Alors celui qui a raté, celui qui a raté le début, le live, Inch'Allah, il va être enregistré. Inch'Allah ya Rabbi, ou vous pouvez le revoir. Aucun problème. شوفوا هذه الاولانيه اللي قلت لكم زعما جات خشينه. شوفوا كيش جات اكسترا. فوالا راهي غلات الشربات حتى وين دارت لي الرغوه. Je me suis bien brûlée. Hein. Voilà. C'est donc la dernière.
الشواط يفو با يجي خشين ما يجيش خشين الا جا خشين سا سرا با دو شواط دونك فوالا شوفوا كيش قطعته فوايي ملي هنا 4 حبيبات شوفوا داروا لي تبسي معمر الله يبارك فوالا مينون اون لو ترومب كاريمون في الشربات شوفوا واحد الريحه راه هي العزاز يا العزاز واش نقول لكم او مون ديو واش بيك نزيهه قلتي جون غافول با واش بيك alors هذا c'est un bon régime واش نقول لكم celui qui veut faire du régime eh ben يروح يدير الشواط وياكل الشواط voilà celui qui veut perdre des kilos شوفوا نخليه انا هكذا شويه برك هو واحد الريحه الله الله هذا جبدته بوغ ريان انا نجبد لكم داك التبسي اللي يجي هكذا معوج باش يبان بيان في الكاميرا فوالا bien sûr كي نحطوه فوق داخل الشربات quand on va le tremper dans le sirop il faut pas النار طافيه ايرين روسيل وي هذه هي ليتاب الوغ ما يتسقاش انا نهار سقيتو كي البغرير بدا يضحك عليا خالي قال لي التقطاع تاعو يجي هكذا و التقطاع هي نورمالمون نزيد نخليها شويه معليش بسم الله الوغ كي نخليوه في الشربات هذيك الشربات تزيد تتقال فوايي شهيتكم في الجنه بصح اللي شهيتو ينوض يديروا يلا سي ريان سي با سورسيي يا عمري ما شاء الله تنبلت تري بيان الله يبارك يا نزيهه والله غير صلوا على النبي قولوا ما شاء الله قولوا الله يبارك je suis fière de moi franchement alors جيها نخلي حميد راهو يشوف ولا لا الله على الشواط كيفاش جا نديرلو زيدلو شويه مريقه سي بوسيبل الي بلوتو شويه شربات ما راكوش تشوفوا بصح راني نحط فيه بو عليا فوالا الوغ الشربات اللي معمره بالزبده واش نقول لكم والزبده تاع الترك لا اله الا الله محمد رسول الله هذه تري بون تاع بلادنا اوسي على كل حال فوالا يا العزاز دوكا جو في غوتي وحده قدامكم وشهيتكم في الجنه نحطوه هنا نجيب له هنا اتاندي واش بك voilà allez venez on va goûter ensemble الشواط
Alors, شوفوا شوفوا كيشتا كتشوفوا. Je vais goûter قدامكم et والله je vais vous dire la vérité. Bismillah. نقولكم حاجة. Je vais vous dire quelque chose. C'est un chouat تاع les professionnels, تاع les grands professionnels. يا الحبيبة كيفاش جا. Il est extra. راكم عارفين الضو je sais pas إلا راكم تشوفوا. Vous voyez bien. Oh mon Dieu, il est trop bon. Grave. يا الحبيبة. Il est excellent. Excellent, excellent. Voilà. يعطيني الصحة. بزاف بنين. alors هذاك الشواط هذاك تاع كيما كيش نقول لكم. attendez. كيما هذاك لو فومي هذاك اللي تنحرق. فوايي كيما تشوط. ميرسي اختي مانيش نشوف بالطبع. je vois pas très bien. attendez. نقرا quelques messages. نزيها بابا قال لك 10/10. ميرسي بوكو خالي حامد. ربي يطول عمرك ان شاء الله. ربي يفرحك وربي يعطيك ما تتمنى. يعطيك الصحه. سي غراس ا توا. ميرسي بوكو. الفضل تاع ربي سبحانه على كل حال. اي فوالا. اي فوالا. والله العظيم غير حاجه كبيره كيما نقولوا حنا في لا فامي. حنا عندنا هذه تاع حاجه كبيره. سي تري بون. ديجا ماشي تاع فرشيطه هذا. نورمالمون هكذا وهكذا. يا يما شحال بنين. يا يما وشحال بنين. il est très bon. excellent. والله. alors اللي كانوا يخافوا باردون. اللي كانوا يخافوا الشواط. اللي كانوا يخافوا يقول لك نو واعر اون فا با ريوسير. لا حاجه واعره. والله العظيم ما حاجه واعره ما والو. هاوليك كان درتو قدامكم. بليت قدامكم. جي تو في قدامكم. ما يطلبش جهد كبير. فوالا. الله يسلمكم تينا. الله يسلمك. ميرسي بوكو. بارك الله فيكم. شكرا. انا نكمل نطيب هاد. هاوليك واش قعد لي. شوفوا هاي لا كونتيتي اللي قعدت. الله يبارك. يجو 1 2 3 4 ابوبري 7 خبزات. 7 خبيزات يجو هنا مع هذا. هنا درت 4 برك. شوفوا داك الخير. دونك كي العاده والعوايد نطلع لي فوازان. je vais les impressionner. trac. ils vont goûter chouat تاع بلادنا. et avec toute fierté bien sûr. نزوق عليهم c'est normal hein. donc voilà. هذه هي. donc انا je vais نكمل ندير الشواط هذا. كما يقول الواحد مادام دمي راهو سخون. قبل ما نريح نقعد تو سا نكمل هاد الشواط هذا و اي بي فوالا. اي بي فوالا ابري كون جو تيرمين نصور لي غاليت كامل تاع الشواط. نصورهم ونصور لو ريزولتا l'étape finale où je vais la poster. Et bien sûr, je vais revisionner le live. ويعطيكم الصحة. Merci pour tout.
بارك الله فيكم. نتمنى je souhaite de tout mon cœur تجربوا هاد la recette هادي. Vous allez essayer chouat delsi parce que c'est une chose d'extraordinaire, c'est très très bon. essayez-le, تبعوا les étapes كيما تبعتهم انا وبربي ان شاء الله ينجح لكم وتاكلوه بالصحه والهنا ان شاء الله. Voilà, et puis الله يجعلها comme je le dis toujours الله يجعلها صدقه جاريه على ميمتي العزيزه ونبقيكم بخير وعلى خير. ونقول لكم ان شاء الله à la prochaine. Et aussi et voilà, donc peut-être que demain on fera un live ensemble si ça vous dit. ردوا لي ماذا بيا تردوا لي par message نطيبوا ensemble فول وبدنجال الجيروا فول وبدنجال. Voilà, on va aussi partager un petit moment ensemble. ونديروا ان شاء الله après demain الحناين. Voilà, comme ça on va attaquer les plats turcs ديالنا. هذه هي. Merci de rester avec moi. يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. Merci beaucoup خالي حميد ربي يطول عمرك. Je t'embrasse de tout mon cœur. Et ونقول لكم نتهلاو في روحكم ونتهلاو في ماليكم والله يلاقينا ان شاء الله في ساعة الخير. السلام عليكم في امان الله. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.